ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي افتح علي فتوح العارفين بفضلك يا رب العالمين. السلام عليكم. Salut tout le monde، نهاركم طيب، نهاركم زين، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. J'espère que vous allez bien. اليوم فيديو جديد ونهار جديد، la vidéo تاعي توصلكم وانتم في احسن حال ان شاء الله يا ربي. نكون ظريفة خفيفة عليكم كالعاده. قبل ما نبداو في تفاصيل الفيديو، ان شاء الله يا ربي نتمنى النجاح والفوز والتركيز لكل الاحباب، لكل الاصدقاء، لكل ابنائي اللي رايحين يفوتوا الباك. ان شاء الله بالنجاح، ربي يدخل الفرحة لكل البيوت الجزائرية ولكل بيوت المسلمون. Voilà، اليوم جاني cadeau، احلى cadeau، cadeau جميل جدا، جمال الاخت تاعي، ربي يحفظها ويسترها. Comme c'est bientôt l'anniversaire تاعي، ما نعطيكمش la date. Bon، c'est vrai que حنا كبرنا على الحاجات هذه، بصح هي فكرتني، شكرا لها، جزاها الله خير وبارك الله فيها. يعني geste inoubliable. جبت لي service à table يهبل يهبل، فيه تاع القهوة كيما نقولوا وفيه تاع الماكله. جبت لي هاد la nappe اللي باهي بزاف، فيه نفس الالوان اللي في le service وفيه لون اللي زايد اللي هو رايح في ال rose كيما les rideaux تاعي. جا الصالون ما شاء الله بهاد le service، يعني روعه روعه روعه. اليوم راح تشوفوه غير هكذا، يعني كيما نحيتو من l'emballage تاعو. شفت باللي فيه كيما قلت لكم تاع الماكلة تاع القهوة وفيه la nappe تاعو اللي هايل، فيه deux plateaux اللي نقدروا نستعملوهم في حوايج بزاف. ان شاء الله la vidéo الجاي راح نعطيكم les idées تاعي باش نحطو هاد le service و les plateaux الواش نقدر نستعملهم، كل وحده والافكار تاعها. Voilà، toujours نقول اختي بارك الله فيك، جزاك الله خير. يعني هديه كما هي جميلة جدا جدا جدا، ما شاء الله تبارك الرحمن. نقول لكم toujours n'hésitez pas de vous abonner، de lâcher un like. ان شاء الله la vidéo تاعي يكون ظريف خفيف عليكم. Joyeux anniversaire à moi، que du bonheur ان شاء الله، والسلام عليكم، à bientôt.